بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وخير الامور عوازمها وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. وبالسند المتصل منا الى الشيخ الامام الحافظ الحجه في هذه المجلس وبعد يقول جميع طلاب التكميل في الحديث للجامعه الاسلاميه تزغور الويداكا من قسم من مجلد الاول من الجامع الصحيح للامام البخاري قراءه واجازه عن أستاذنا المحترم الشيخ المكرم مولانا واولانا الاعظم محمد سيف الاسلام الفارقي حفظه الله تعالى ادام الله علينا بالصحه والعفه التكميل وبقاؤه علينا قال حدثنا واجازنا خطيب المله والدين الخطيب عبيد الحق رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا شيخ الاسلام والمسلمين الشيخ حسين احمد المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا شيخ المله والهند والمسلمين والخيرات حجة الإسلام قاسم النانوتوي رحمه الله تعالى وحدثنا وأجازنا فقيه النفس الفقي رشيد أحمد الغنبوهي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه عبد الغني المجددي رحمه الله تعالى قال حدثنا الشاه الشيخ محمد إسحاق الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا الشيخ الشاه عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا مسند الهند الشاه أحمد بن عبد الرحيم الشهيد بولي الله الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا أبو طاهر المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا إبراهيم الكردي رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ احمد القشاشي رحمه الله تعالى، قال حدثنا واجازنا الشيخ احمد الشناوي رحمه الله تعالى، قال حدثنا واجازنا شمس الدين الرملي رحمه الله تعالى، قال حدثنا واجازنا الشيخ زكريا الانصاري رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ ابراهيم التنوخي رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ أبو العباس الحجاري رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ حسين الزبيدي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا أبو الوقت السجيي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا أبو الحسن الداودي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا أبو محمد السلخسي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا محمد بن يوسف الفريبي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الإمام الهمام محمد بن عيسى الإمام البخاري رحمه الله تعالى قال الإمام الهمام محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى في جامعه قال باب ذكر شرار الموتى قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي عن الأعمش قال حدثني عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه قال أبو لهب للنبي صلى, صلى الله عليه وسلم, وسلم تبا لك سائر اليوم فنزلت تبت يدا ابي لهب وتب، اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم وعلومكم اجمعين، اللهم انفعنا وارفعنا بعلومه وفيوزهم اجمعين. امين يا رب العالمين.